بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هذا برنامج أسبوعي لطرح الأسئلة. سؤال موجه إلى الصف الأول، مركز أول باء، ألف باء جيم. سؤال: ما هي حروف المضارع؟ حروف ألف تاء ياء نون المجموعة أتين. بارك الله فيك، لك كتاب في التوحيد. نعم، سؤال لطلاب مركز أول ألف خاصة. مركز أول ألف، اذكر الصرف صغير من باب ضرب. وليد تقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضرب يضرب ضربا فهو ضارب، وضرب يضرب ضربا فذاك مضروب. ما ضرب ما ضرب، لا يضرب لا يضرب، لم يضرب لم يضرب، لن يضرب لن يضرب، لا يضربن لا يضربن، لا يضربن لا يضربن. الأمر منه اضرب لتضرب، ليضرب ليضرب. والنهي منه لا تضرب لا تضرب، لا يضرب لا يضرب. والظرف منه مضرب، والآلة منه مضرب مضربة مضراب. وأفعل التفضيل للمذكر منه أضرب، وللمؤنث منه ضربا. بارك الله فيك. مركز ثاني ألف، أين هذا؟ أكمل قول المصنف: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على العذاب فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله فيك، قد حفظت متن في العقيدة ما شاء الله تبارك الله. مركز ثاني باء، ما هي أحوال بناء الفعل الماضي؟ أحوال بناء الفعل الماضي. مركز ثاني باء. يبنى فعل الماضي على الفتح إلا إذا اتصلت به واو الجماعة، فيبنى على الضم أو اتصلت به نون النسوة أو نا دالة على الفاعل، فيبنى على السكون. بارك الله فيك. مركز ثاني جيم، ما حكم النذر لغير الله؟ واحد تفضل. لا يجوز النذر لغير الله تعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يطيع. بارك الله فيك وجعلك الله إماما في الدعوة. طلاب معهد أول ألف، معهد أول ألف، ما اسم الكامل لكتاب الفقه المقرر في فصلك، وما اسم مؤلفه؟ عندك في الفصل كتاب في مادة الفقه، ما اسمه ومن ألف هذا الكتاب؟ الدرر البهية شرح الرضوات النادية، وكتبه إمام الشوكاني رحمه الله، وشارحه الصديق حسن. أحسنت. الكتاب المتن لإمام شوكاني وشرحه للإمام نواف صديق حسن خان، وهذا هو المقرر عندكم الروضة الندية. طلاب ماذا الأول باء، ماذا أول باء، اذكر شروط
الحديث صحيح. شروط الحديث الصحيح. ما هي شروط الحديث الصحيح؟ مركزه والباء يوجد هنا. الحديث الصحيح. من يذكر لنا؟ أو أذكر أقسام الأحاديث المقبولة، الأحاديث التي لا ترد. نعم إسماعيل. السلام عليكم ورحمة الله. صحيح لذاته، صحيح لغير ذاته، حسن لذاته، وحسن لغير ذاته. بارك الله فيك. نعم المادة الثانية، طلاب مادة ثانية، ما هي أسباب رد الحديث؟ أسباب رد الحديث، هؤلاء طلاب أهل الحديث. نعم من يجيب؟ إسماعيل. أسباب رد الحديث سببان رئيسيان: الطعن في الراوي والسقط في الراوي. ما شاء الله. طلاب مادة ثالث، من هذا الصحابي الذي أمر فيه أو قال فيه عمر بن الخطاب رضي الله عنه: حق على كل مسلم أن يقبل رأسه وأنا أبدأ بذلك؟ ماذا ثالث موجود؟ نعم. عبد الله بن حذافة. بارك الله فيك. عبد الله بن حذافة رضي الله عنه. طلاب معهد رابع، طلاب معهد رابع، ما هي طريقة الإمام النسائي في ترجيح المسألة؟ طريقة الإمام النسائي رحمه الله: ويرجح المسألة ويؤخر مذهبه. يؤخر مذهبه في الباب ويذكر المسألة. نعم. بارك الله فيك. يذكر المسألة الراجحة في الأخير. أحسنت. طلاب كلية صف الأول، كلية أولى، ما اسمه كتاب في النحو الذي هو مقرر عندكم في الصف الأول كلية أولى؟ كنت أرى هنا، أين ذهب؟ أنت في كلية؟ من؟ طلاب كلية أولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دليل السالك شرح الألفية لابن مالك، هذا اسم الكتاب. هذا ليس مقرر، المقرر هو بسم الله الرحمن الرحيم. المقرر في الكلية الأولى شرع ابن عقيل. أحسنت، بارك الله فيك. شرع ابن عقيل لأي شيء؟ ألفية ابن مالك. أحسنت. ألفية ابن مالك رحمه الله له ألفية في النحو، واسمه الآخر الخلاصة في النحو. بارك الله. كتاب آخر للطلاب الصف الثالث، طلاب الكلية: ما حكم المستثنى بخلا وعدا وحاشا؟ نعم عبد الستير ما شاء الله. حكم مستثنى خلا وحاشا وعدا، هذا أحيانا يكون منصوبا وأحيانا يكون مجرورا. أحسنت. له حكمان: النصب والجر، ويتغير الإعراب في حالة النصب والجر. كلية الصف الرابع، الصف الرابع، كلية الحديث الشريف. ما اسمه مؤلف كتاب منتقى الأخبار؟ عندكم للشوكاني رحمه الله.
نيل الأوطار، متنه منتقى الأخبار. من ألف هذا المتن؟ تعرف؟ ابن تيمية. ابن تيمية الحراني. نعم. شيخ الإسلام. جد ابن تيمية مجد الدين. طيب أنت وصلت إلى كلمة ابن تيمية، لك جائزة. تفضل. إلى هنا نكتفي، وإلى اللقاء إن شاء الله تعالى.